في الوقت اللي العديد من التوانسه يقولوا يا خساره ما عندناش اوبر في تونس، ستارت اب تونسيه بطاقات تونسيه تبدا تخدم في بلادنا وتحضر في روحها للانطلاق في العديد من البلدان الاخرى وتشتغل بنفس الطريقه اللي تخدم بها اوبر. نهار الجمعه اكتشفنا درندرن ستارت اب هذه اللي المقر نتاعها في سوسه. حكيت على الابليكاسيون اللي تعطيك الفرصه انك تتحصل على التاكسي باسهل الطرق عن طريق السمارت فون نتاعك. درندرن سي اون ابليكاسيون de mise en relation entre le client et le chauffeur. Elle est très simple à télécharger. Donc vous la téléchargez, vous faites votre inscription, vous marquez tous vos coordonnées civiles et les coordonnées du véhicule et vous êtes inscrit. Une fois que vous êtes inscrit, le passager peut utiliser Drendren, peut utiliser l'application. Comment on l'utilise? En mettant notre adresse de départ et notre adresse d'arrivée, et puis vous avez le tarif avant d'utiliser le taxi, vous avez tous les coordonnées du taxi et les coordonnées du véhicule. Donc à partir de là, vous êtes sécurisé, vous savez combien vous allez payer en avance avant de monter dans le taxi. Voilà, Drendren c'est ça. درندرن est très simple, très fiable, très sécurisé. درندرن ابليكاسيون موجوده على اب ستور وعلى اندرويد، تعطيك الفرصه انك تتحصل على التاكسي، لكن زاد تخليك اون كوميونيكاسيون ديريكت مع بلاتفورم مفتوحه، تعطيك الفرصه باش تعرف التراجي نتاعك قداش باش تخلص، وخاصه زاد تتعرف على الشوفير نتاع التاكسي اللي جايك وبرشا امتيازات اخرى منها حتى طريقه الخلاص نتاع التاكسي نتاعك. ابليكاسيون تعاون اي مستعمل للتاكسي، اي واحد يحب يتنقل من بلاصه لبلاصه في الجمهوريه التونسيه كسوا تونسي ولا توريست اترونجي باش ينجم ياخذ كورسه في اقل ديلي وياخذ كورسه سيكوريزي ويلقى اقرب تاكسي له. الابليكاسيون اللي يقولها ابليكاسيون دونك ينجم تيليشارجيها من ابل ستور ولا جوجل بلاي ستور. دونك لابليكاسيون نتاعنا اللي انترناسيونال بازي توا في الديماراج نتاعها برك ديجا في 3 بلدان، تونس والمغرب وفرنسا. البلاد الاولى اللي ركزنا عليها هي بلادنا تونس. دونك كيما قلنا السياج نتاع لابليكاسيون الكيب تكنيك كل موجوده في تونس. اول كونفيرونس دو بريس انترناسيونال حاضرين فيها في تونس. دونك باش نعطيو ان كود بوس للابليكاسيون وان شاء الله اليد العامله التونسيه الجون اللي معانا ومشرفتنا في الخدمه نتاع الابليكاسيون. بالنسبه للابليكاسيون هذه كما قلنا تساعد ياسر، علاش؟ على خاطر كانك شوفور يجيك اقلب كليون طالب كورسه ويعطيك التراجي نتاعو وتعطيك الابليكاسيون قداش تتكلف الكورسه بالبري التاكسي نورمال، واهم حاجه سيكوريزي خاطر تعطيك شكون وتصويرته الكليون وتنجم تقبل التراجي والكليون هذاك ولا ما تقبلش. سي افو دو شوازير في وسط لابليكاسيون هذيك وتعطيك الكورسه وتعطيك لي ستاتيستيك نتاعك بالطبيعه باش تعرف روحك تاخذ التراجي هكا ولا. كما قلنا السيكوريتي مهمه، الكليون تعرفوا الكليون ينجم ينوتي زاد الشوفور دو تاكسي يقول هذا انتريسون ولا بليزيتوال، وكيف كيف لو شوفور ينجم يكون كليون انتريسون ولا. اذا بيان سور كليون برشا ناس مش مفرهدين معاه وخذا موان ديتوال سي نورمال يظهر لي زاد التاكسي الكل في تونس كامله، واكيد اليورا با دو بروبليم مع لي كليون بوتيتر اللي يقلقوا شويه لي تاكسيست. دونك والعكس بالعكس. دونك هذه هي الفكره، ونقربوا لي زانفورماسيون ولي تراجي ما بينات التاكسي والكليون تاعو، واكيد نعاونوه في المود دو بايمون على خاطر عندنا البايمون بار سبيس العادي وفما البايمون بار موبي كاش اللي هو سيستم جديد دو بايمون. كيف قلنا درندرن فكره ماهيش جديده، لكن بعثها وتطويرها من طاقات تونسيه يخلينا نرتاحوا على الاقل انه المعطيات الشخصيه نتاعنا باش تقعد في تونس. طاقات تونسيه خدمت على الابليكاسيون هذه اللي تنجموا تيليشارجيوها. تونس هي خطوة أولى في انتظار أن نشوفوا كيفاش باش تلقى روحها الابليكاسيون هذيا في بلدان كيما فرنسا وإلا المغرب وين نلقاو الغول أوبر وبرشا شركات أخرى.